اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها سبحان الله. والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها سبحان الله. والسماء وما بناها سبحان الله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها